ستولكوم عاصمة السويد. رحلتنا من مطار كولن راح تبلش. برد قوي وهواء نظيف بشكل غير طبيعي. خذينا طيارة من مطار كولن إلى مطار ستولكوم، بس المدينة فيها جزر كاملة مرتبطة بجسور مبنية على جزر، كأنك تمشي بين عوالم مو عالم. ما تتصورون هنا البرودة. أبرد دولة أوروبية، دولة رقم 13 السويد. في إيجابيات لكل بلد وفي سلبيات لكل بلد. راح نقول لكم شنو إيجابيات وسلبيات هذا البلد. شوفوا التعقيد اللي موجود في السويد، التعقيد مو طبيعي. يعني كل شارع في الآلات هاي موجودة مشان تقطع تذكرة. يعني مثلا في ناس ما تعرف، فمصيبة يعني الناس ما تعرف، ومصيبة إذا ما بي غير هنا، فالناس راح تضيع صراحة يعني. فأنت إذا جيت على السويد لازم تنتبه لهالشغلات هاي، لأنه بكل شارع تلاقي مثل هذا. شوفوا يعني رغم هيك شوفوا يعني التنظيم، في تنظيم وفي نظافة وفي لياقة وفي كل شيء هنا، والشعب مرتب ومحترم. وكل الشارع يعني مثل هذين موجودات الإلكترونيات، هذه شاشات الإلكترونية هاي كلها موجودة. يعني تنظيم على تعقيد، فهمتوا شلون؟ تنظيم على تعقيد. فهسه ده هم حاطين لك هنا إشارة إنه هاي البوابة أنت تروح عليها 2 3، حاطين لك إشارة هيك واقطع خبر، وين تروح الله أعلم. ما تضيع معه، بس هم حاطين لك هيك دعوة. هذا السويد حاطين لك إشارة هيك، هاي على 2 و3 تودي على البوابة 2 و3، وهاي على 4. يعني حرفيا إذا عندك طيارة أنت لازم تطلع قبل بيوم إذا أنت بالسويد، لأنه حيل معقدة، بلد معقدة كأنك فاكت على دولة ثانية. بدك نصيحتي لا تجي على السويد ولا تفكر حت بيها، نصيحة. أنا لما أشوف فيديوهات للناس تطلع من السويد الثاني ما ألومها، والله العظيم ما ألومها. اطلعوا من السويد، شو تسوون بالسويد؟ الحمد لله رب العالمين إني ما جيت على السويد عشان تعقدت هسه منهم. حرفيا قسما بالله الواحد يا إلهي هالبلد المعقدة. 500 شارع و500 حاجز و500. أوه وين رايح أنا بدولتكم يا أخي، والله بدولة، أنا ماني بغير دولة. أنا فايت، أنا بنفس الدولة اللي أنا بيها ب500 ألف حاجز، ما أعرف حتى أمشي والله. شوف ما أعرف حتى، يمكن أنا مشي كله غلط، أنا يمكن أسجل أمشي مشي هذا كله مخالف، بس بدي أسوي وين أروح؟ ما في شيء. أنا توني شفت هناك، إيش جابني هنا؟ واه إيش قاعد يصير؟ في شيء مو طبيعي. بلد معقدة لدرجة إنه يعني ما أعرف. أنتوا شايفين اللي أنا داخل بيها السعينة؟ شوفوا تحت 7 أرض، هذا حاطينه تحت 7 أرض. ليش؟ أعتقد مشان الحرارة، لأنه جوه حارة حيل. شوفوا على فكرة ترى روسيا مسوية مثل هالشي هذا، تصوروا يعني. بصراحة تنظيم، ولكن شي معقد. صار لي ساعة قاعد أدور محطة القطارات ما لقيتها، توني تلاقيها. يعني نتمنى إنه بلدنا يصير هيك هالتنظيم هذا. خلاص خيو عادي، مو المهم عادي، حتى إذا معقد مو مشكلة، حتى إذا إنه معقد مو مشكلة. شوفوا هذا السجاد، هذا موكيت، شايفين؟ شوفوا هذا هو التيكت، شوفوا ايش قد حبه، 340 يورو، عفوا 340 كرون، ما يقارب 30 يورو.
هذا للعاصمة. شوفوا هذا حسب، يعني انت اذا عمرك مثلا من يعني من 26 وفوق، فهمت شلون؟ هذا عمرك يعني يكون مثلا من 8 او هيج، او من 18 لل25. هذا ذهاب وإياب، 640 يورو. ولكن أقول لكم غالي والله، هذا غالي حيل مو شوي. حتى قطاراتهم بصراحة مرتبة، ولكن راح نشوفها احنا من جوا. هذا راح يروح العاصمة، شوفوا راح يروح العاصمة السويدية. يعني أكيد قطاراتهم مرتبة زاد، لأنه التكت بصراحة يعني حقه. بس احنا ما نعرف وين بدنا نقعد، ولكن راح نقعد هنا. بس شوفوا شلون القطار بصراحة مرتب ترتيب. طبعا العاصمة تقريبا تبعد شي 30 دقيقة بالقطار أو أكثر، بس الباص شي تقريبا ساعة إلا ربع. هدوء. شوفوا السقفية شلون مرتب ترتيب. ويا هلا والله بالعيال. هاي مدينة ستولكوم ترحب بكم، العاصمة السويدية هورموردو. تعرفون شو يعني هورموردو؟ هورموردو يعني شلونك، يعني كيف حالك، يعني أول شنو هذا، قاعد تسوي سحر يعني أنت؟ هورموردو. لغتهم غريبة جدا جدا غريبة. أنا أول مرة أحكي سويدية بصراحة، لأنه صعبة جدا، يعني لما أسمعها ما أفهم منهم ولا كلمة. تحسهم قريبين يعني على الإيطاليين، أو تحسهم قريبين، يعني ما أعرف شلونهم، تحسهم معقدين جدا، حتى لغتهم معقدة. هنا السويد شنو مشكلة هنا، تعرفون شنو؟ مثل الألمان. شلون الألمان ونفسيتهم مثل الألمان، هاديين، ما يحبون الإزعاج، ما يحبون القلق، ما يحبون يسوون قلق كثير. فهم هيك مثل الألمان، يعني عادي، لا تلومهم. احنا زاد صرنا مثلهم صراحة، يعني احنا صرنا نحب الهدوء، ما نحب الحكي كثير، وما نحب الصراخ، وما نحب يعني. ولكن احكي لكم انا بشكل عام، اذا انت ناوي تجي هنا على السويد لازم تحسب حسابك خوي، تحسب حسابك بعملة. لأنه أنا رحالة، يعني قاعد أدبر حالي شلون ما كان، وأنا جاي على البلد هذا مرة واحدة بس. واحد يزور البلد هذا مرة واحدة، البلد الغالي نزوره ولكن مرة واحدة بس. بس أنت كونك تجي سياحة، لا، أنت لازم تكون مختلف نوعا ما، تشيل لك عملة تضبط الوضع مع عملتك. المصيبة مو هنا، المصيبة تعرفون شو اسم المي عندهم؟ اسمها فاتن. الله العظيم اقسم بالله. شوفوا المشكلة مو هنا، المشكلة الأكبر مو هنا، الأكل اسمه مات. يعني إذا بدي آكل أو شيء أقول له مات، أعطيني مات. يعني هاي مصيبة هاي. والله شوفوا ترى هي تبين يعني المدينة نوعا ما حلوة، مع إنه تونا أنا هاي أول يعني فوتة لي ما أعرفها بصراحة زيادة. راح نستكشفها ونفوت بين الحارات، بس مبانيها حلوة. شوفوا المباني هاي الوراية حلوة، هي أنا شبهها بالتشيك، يعني نوعا ما تشبه براغ حلوة، وأغلب مبانيها كأنه كنائس أو متاحف أو من هالشغلات هذه. على فكرة هي فيها جزر، مدينة
ستولكوم فيها جزر، فمشان هيك فيها سياحة كثير، الناس يعني تيجي عليها سياحة كثير. شوفوا أول ما توصل لستولكوم طبعا تشوف النظافة بكل مكان، ولكن في سلبيات، وهي السلبيات بصراحة يعني الأسعار جدا غالية فيها، فالأسعار مو مناسبة لك نهائيا. يعني مثلا أنا أحكي لك مثلا على قهوة حوالي 40 كرونة، يعني ما يقارب تقريبا 5-6 يورو. واحكي لك مثلا على وجبة بسيطة جدا ما تقارب 100 أو 150 كرونة، يعني هاي سعرها تقريبا بحدود 10 أو 12 يورو. المواصلات بنوب مو رخيصة، فما أنصحك بالمواصلات انه تتنقل زيادة، لكن بالمقابل الخدمات والجودة عالية جدا فيها. بس نصيحة للرحالة اللي يسافرون، انا هاي نصيحتي للرحالة، اذا انت رحالة مثلي لازم تخطط ميزانيتك، يعني لازم ميزانيتك تكون كويسة، لكن في نفس الوقت تقدر تستمتع حتى بميزانية محدودة اذا عرفت شلون. طبعا شوفوا 3 إشارات مرور من التعقيد ومن التنظيم اللي هم فيه، 3 إشارات مرور، يا إلهي. ما انتم متصورين يعني كل شارع فيه تقريبا 3 أو 4 إشارات مرور. هذا دليل على انه انت لازم هين تنتبه وتكون نظامي جدا. على فكرة انا اللي لمحتهم هنا اكثريتهم من المهاجرين، اللي لمحتهم هم من اعتقد من النرويج، لا عفوا من جورجيا، ومن شو اسمه اتريا، ما ادري شو اسمها اتريا، ما ادري، ما اعرف شو اسمها هاي الدولة، ومن من الصومال. يعني اكثر شيء متواجدين هنا بالسويد. هنا الفنادق حبايب، هنا الفنادق تقريبا أصدقائي ما يقارب السكن الشبابي، إذا على السكن الشبابي ما يقارب 55-60. أما تريد تأخذ لك غرفة فندقية فلا تحلم، هذا حلم يعني هنا بالسويد حلم، لأنه أقل ليلة إذا بدك تأخذ أنت فيها بدك 300 يورو، 300 يورو تقريبا. يعني تصوروا أنا على أساس أنا شفت الأسعار وعرف، وأنا قاعد أحكي لكم هسه يطلع لي واحد يقول لي لا مو كل الأسعار هيك، لا حبيبي كل الأسعار هيك، وأقل فندق 350 يورو. شوف كمية التنظيم هنا عندهم مو طبيعية، كمية التنظيم مو طبيعية بنوب. ما تشوف وسخ بالقاع، تحداك تشوف وسخ بالقاع. شوف ما تشوف سخيش، شعب نظيف يهتم ببلده، والله عفارم عليهم، أحييهم على هالشجاعة هاي، أحييهم على هالشي هذا، لأنه عندهم شيء يعني جميل بالبلد، واحد يشتهي يزور بلدهم. شوف الحارات شلون، حاراتهم ذات جميلة. معاي فقط تقريبا أقل من 15 ساعة، يعني لازم أكون أنا أرجع المطار 15 ساعة فقط تصوير، أصورها أشيل حالي وأرجع، ونروح على وجهة إن شاء الله ثالثة جديدة. التوني عرفت شنو السبب اللي يخلي جميع تقريبا الرحالة ما يجون إلى السويد أو إلى أوروبا، بسبب الغلاء الفاحش اللي فيها، اللي موجود فيها. وأنا إذا صح لي فرصة شفت لي بلد رخيص أو بلدان رخيصة وهي بلدان آسيا، قارة آسيا، فراح أطلع، ليش لا، مو غلط. وإن شاء الله الأيام الجاية راح نطلع عليها، بس نخلص من أوروبا راح نتوجه على غير وجهات. فكرة هنا
مثل هولندا تقريبا يحبون شو اسمه الدراجات الهوائية، لأنه مواصلات حيل غالية. الأوبر لحاله تقريبا 50 يورو من المطار إلى المدينة. ولكن إذا تريد تريح راسك وتريد تدفع أكثر، خذ القطار. قطار أريح، قطار 20 دقيقة تقريبا تكون محفورة هنا بالعاصمة. لكن شوفوا أنتم الأبنية، هاي المتاحف، هاي الأبنية والمتاحف هاي كلها صايرة على قريب على النهر اللي موجود في العاصمة ستولكام. ما أعرف إذا قاعد ألفظ اسمها زين ولا لا. ستولكايم هي اسمها، هي ستولكام. لكن أنا يعجبني هي شغلات. شايفين الفندق هذا يوميته. طبعا أنا قاعد أحكي لكم إنه الليلة البي ايش قد تتوقعون؟ 400 يورو الليلة الوحدة. هذا هو الفندق. فمشان هيك يعني أقول لكم ديروا بالكم لا تجون عليه. أنا جاي اليوم أكشف لكم الأسعار هنا، شنو الشيء هل أنصحكم يعني بجية السويد ولا لا. بصراحة إذا ما عندك إمكانية لا تجي. أنا والله جيت يوم واحد خلال 24 ساعة بس عشان أكشف المدينة وأروح. شوف شلون الدنيا مليوصة نص، ولكن بانتظام، يعني بنظام. فهمتوا علي؟ صحيح مليوصة ولكن بنظام، كل شيء بنظام. الله يوه، شوف شلون التركتور ويلي. هذا هو النهر اللي صاير بنص العاصمة السويدية. حتى الآن ما شفت فيها شيء مثير للإعجاب مثل باقي المدن الأوروبية والعواصم الأوروبية، مثل برلين، براغ حلوة نوعا ما. براغ أحلى طبعا بالنسبة لي، يعني براغ أحلى منها بكثير. ولكن هنا التمشاية على الجسر، تتمشى على الجسر هيك تمشاية حلوة، ظريف. البيت هذا موقعه حلو، صاير النهر، بين النهر يعني والجسرين. جسر للسيارات، وهم هذا جسر للسيارات وللمشاة. شايفين هذا الوراي؟ هذا هو البرلمان السويدي. الوراي شايفين هذا المبنى هذا كله البرلمان السويدي. هل هو ممنوع؟ أكيد ممنوع، أعتقد نفوت عليه. بس انتوا شوفوا المي هين شلون هايج، يا إلهي. شوفوا قوة المي. شوف هذول كلهم حراس، كلهم حرس. بس شيء جميل يعني هم هين عندهم ديمقراطية نوعا ما. بس أنا أول ما فتت اليوم، أول ما فتت على السويد تلاقون الشرطة وانهم يقولوا لي وين رايح يا الحبيب، تركوا الدنيا كلها وتلقوني أنا لحالي. وين رايح يا الحبيب، تعال كمشوني هويتك، فكرون يعني انه جاي تهريب او شيء.
قام وين طاحش الحبيب جاي من ألمانيا يعني، يقول لي تمام أهلا وسهلا بيك، وين رايح أنت؟ بس من دون العالم كلها وقفني يعني، بس معاي كلهم شقور جباري، أنا زلمة شعري أسود جباري يوقفوني. ولكن شوفوا التمشاية أنتو لحقوا المي جدي شباب، المي قوي حيل، قوي. هذا اللي يفوت هنا يغرق ما يحيا والله ما يعيش. ولكن أنا مستغرب من شيء واحد، وإنه هو كمية الهدوء اللي عندهم هم مو طبيعية يا شباب. يعني كمية الهدوء والاحترام واحترام الخصوصية عندهم مو طبيعية بلوب. يعني شلون الألمان لسه ما أضرب من الألمان بس ما أعتقد الألمان ما بيمثلهم بالاحترام شو اسمه احترام الخصوصية يمكن. بس هذول حيل هاديين حيل. شوفوا كل شارع تلاقون حارس أو تلاقون شيء. شوفوا الحراس كل شارع، هاي منطقة أمنية أو منطقة حكومية، فمشان هيك هم يحبون يحافظون عليها. أو أعتقد في اجتماع، المهم في شيء. بس يعني إحنا لو عندنا مثلا بالدول العربية ما يخلون العالم تفوت على هيك أماكن نوب. بس هنا لازم يحترمون العالم، يحترمون خصوصيات العالم تفوت وتطلع وين ما بدها وتروح وين وترجع وين ما بدها. بس ولكن الأماكن الحكومية وقتها يكون في شيء لازم ممنوع يعني منعا باتا، إنه مو في خصوصية، يعني لازم يكون في خصوصية. هذا المبنى الورائي يسمونه الأوبر الملكية السويدية. شو يسوون بيه؟ يسوون فيه حفلات، يعني حفلات خاصة للسويدي، لأنه هم السويد هي مشهورة بالموسيقى زادين. الموسيقى يسمونها الأوبر الملكية. هذا هو المبنى قاعد يرممونه حاليا. طيب انتوا شفتوا هذا الفندق هذا؟ شفتوا هذا الليلة الوحدة 8000 كرون، يعني شقد يعني يورو؟ 750 يورو الليلة الوحدة تنام بي. هذا 750 يورو بالليلة تنام بي إذا انقطعت بالشارع لمدة 10 أيام ولا لا. يقول لك خيو اعطيني 750 يورو لمدة 10 أيام ولا تنام بتشول، ايش تختار؟ هذا 800 يورو تعرفون هذا لازم يأكلونك يشربونك وهم ينومونك بحضانهم. 800 يورو يا زلمة لا خفت الله فوقكم. 800 يورو هاي أعيش بيهن سنتين زمان بألمانيا. ايش تحجولي؟ أبني بيهن مستقبلي أسافر بيهن 500 مرة. مهما كان فخم السعر جدا غالي أعتبره أنا. معقولة في ناس يا شباب تجي على هالفنادق الهيج؟ ما هذا مو صاحي. شوفوا حتى حاطين كأنه حرس أو هيك. شوفوا السيارات شلون فخم، شي فخم. شوفوا إجباري يا أخي. شوفوا شلون سياراتهم جاي يستنونهم وين إجباري. لازم إجباري 700 و800 يورو. شلون على الطرف الثاني السيارات تجي لعندهم شي مرتب. دعقوا يعني شي على كيفكم، مو أي واحد يعني. فأنتوا ايش تختارون؟ تختارون ليلة وحدة هنا 800 يورو؟ والله لو ظل 800 سنة زادينا ما اختاره، ذنبه واخر. ظلنا يروحن على غير مدن. أنا يوم واحد للأسف يعني. بس الناس ما تفضى، الشارع على طول معبي. أنا أحس الناس يعني هنا تحسونها مكتئبة، أو هي يعني زيادة عن اللزوم هادية.
شوفوا الشيء الزين انه هنا حاطين كل حاوية لحال، شياس لحال، القطاوي لحال، الكراتين لحال، هذن العلب تبعات شو اسمهن، مرتديلا ما مرتديلا وهالشغلات، ساردين، هذن الجزاز، هذا الجزاز الخفيف، هذا الجزاز القوي. شوف مثلا فواكه، الأكل، الشي، فهمتوا؟ فكل شي مرتب يعني. ولكن شوفوا بدك تدفع، حاطين بطاقة كأنه يا أما دفع يا أما اي والله بطاقة، لازم يكون عندك بطاقة، بس ما أعرف بطاقة شنو هي، دفع ولا لا. شوف ايه الله يرحمه يا مشى اشبيليا. ذكروني باشبيليا والله، اشبيليا حلوة والله ما ينمل منها والله. وهي دخلنا الجزيرة، ولكن للعلم هي جزيرة متصلة بمدينة ستولكام العاصمة السويدية، مو منعزلة، مشان ما يفهمها البعض انه يفكرونها منعزلة عن العاصمة المدينة، مدينة ستولكام. فهي ضمن مدينة ستولكام، تعتبر جزء لا يتجزأ عن مدينة ستولكام. هاي أشهر وأجمل جزيرة موجودة في العاصمة ستولكام، فإذا بدك تجي على ستولكام لازم تفوت وتزور جزيرة جورج دان. اسمها جورج دان، ما اسمها يعني حتى اسمها صعب لأنه ما أعرف ألفظها، يعني بكلمات يعني سويدية ما أعرف ألفظها بصراحة. شوف شلون جاي يرتبون، يضبطون، ينظفون، تنظيفات يعني جاي يسوونها. على فكرة أنا أعتبر الجزيرة هاي أحلى من ستولكام بصراحة، رهيبة، منظمينها تنظيمة. شوف المبنى هذا ما أحلاه الوراية، هذا طبعا متحف والله رهيب. شوفوا الشوارع ما انظفها، هنا عندهم النظافة شي مقدس، عندهم النظافة هنا شي مقدس. هذا مثل المي، لا ما لنا علاقة. شوف هاي الدنيا يا حبايب، ما بالكم الجنة بما فيها. شوف المبنى هذا عجبني حيل والله. ما أجمل الحياة هنا، يا ريت هيك الواحد يروح ياخذ له بيت هنا ويرتاح ويقعد رواق. هذا من كثر ما يحبون الهدوء، من كثر ما يحبون الهدوء هم معتزلين هنا أغلبهم الجزيرة. الله ما أجملها، حلوة جميلة. هذا هو القطار، شوفوا الجمال، إيش هالجمال، الله والله قسما بالله شيء رهيب. هذا وين مقبى الجمال هذا، وين هالجمال هذا مقباي. شوفوا الو شوفوا طبيعتهم ما احلاها. لا لا شو بدكم احسن من هيك، شو بدكم احسن من هاي الجمال هذا.
أصلا هم أهل التصاميم، هم أهل الديكورات وأهل التصاميم، يسوون تصاميم. هم عندهم شركة مشهورة بس بالضبط ما أعرف شو اسمها، فاكتبوا لي بالتعليقات إذا تعرفون شو اسمها. من أشهر الشركات يعني التصميم، تصمم الأثاث وتظبط الأثاث فهمتوا. فعندهم شركة، هم أصلا يعني هم أساس التصنيع واللي يسوون أثاث ويزبطون. هسا كاميرتي تطفي والله، بيها 4% كاميرتي. شوفوا جمال البيوت هنا، هاي البيوت رهيبة. ما أقول لكم هم أهل الأثاث، هم اللي يزبطون التصاميم الخارجية. شوف طبعا أنا هسه قاعد أصور لكم هيك يعني شي بسيط. عندنا الجزيرة، ولكن كاميرتي هاي راح تفصل من الشحن، مشان هيك الله المستعان. بس راح أشوفكم هاي الطبيعة، الجمال. شفتكم أحسن من هيك. على كيفكم. طبعا الفيديو هذا يا اما كملوا، اذا ما كملتوا فاعرفوا انه خلص الفيديو ليه هنا. حبيت اشوفكم عاصمة ستولكام بشكل سريع. سلامات. لا تنسونا بالاشتراك، تفعيل زر الجرس. ان شاء الله الفيديو الجاي راح يكون دولة جديدة.